استكملناه، وفي ثالث درس من دروس المبتدئين. اخدنا الدروس اللي فاتت التحيه، ازاي نحيي حد، وقدرنا ان احنا نعمل اقصر ديالوج ان فرونسي. وهناخد الحلقه دي اول حلقه من حلقات من السيري دو برونونسياسيون، من الفيديو بتاعت النطق. دي اول حلقه معانا. نطق فرنسي من الحاجات اللي مش هينه ومحتاجه، مهم جدا ان احنا نتعلمها صح عشان اللي قدامنا يفهمنا صح، وعشان نبقى شكلنا ان احنا بنتكلم فرنسي بطلاقه وشاطرين. اللي بيميز حد عن حد في الفرنسي عامه هو طريقه نطقه، طريقه نطق اللغه مهمه جدا. فركزوا معايا في الفيديو اللي جاي، الجروب دو فيديو بتوع برونونسياسيون كويس جدا، لان ده باس هيفضل معاكم وعايزين نتعلموه كويس. هديكم اكزامبل كده، يعني بلاش ننطق ابدا الاو او. فركزوا وتابعوا كويس الحلقات بتاعت البرونونسياسيون، لان هي من الباز بتاعت اللغه، من اساسيات اللغه. خلينا نبتدي سريعا ونبتدي بالابجديه الفرنسيه، وبعد كده في الحلقات القادمه هناخد كل مجموعه كلمات حروف بتتنطق ازاي، والنطق المختلف لكل حرف من الحروف. هنبتدي بالأ، وده أول فويال معانا في الأبجدية أو في الألفابي en français، في الأبجدية الفرنسية. أ كوم أفيون. أفيون يعني طائرة. خدتوا بالكم أنا نطقت الأو إن اللي في أفيون إزاي؟ أفيون أون. نطقت الأو إن أون. أوكي؟ فسي كوم أفيون. تاني حرف هو ب كوم بانان. هديكوا ثانيتين بعد كل كلمة عشان تعيدوها ورايا، فتبقى بانان. تالت حرف هو سي كوم مثل سيترون. هي ليها كمان كذا نطق، ممكن تنطق سي، ممكن تنطق كا، ولكن هنشوف ده برضو بعدين. وانا النهارده مدياكوا عليها اكزامبل السي عادي، وهو سيترون. انا دي سيترون. دونك انا جي برونونسي، انا نطقت الاو ان اون، ملاحظين؟ سيترون. اوكي. بعد السي في دي سا برونونس توجور دي، بتتنطق دايما دي، وهي كام دي، مثل دي، ودي يعني زهر الطاوله او الزهر اللي احنا بنلعب بيه عامه في الالعاب. انا ا بي سي دي او. حرف الاو هو تاني فويال معايا النهارده في الابجديه، وهو ليه نطق كتير جدا، وانا النهارده جايبه لكم عليه مثال. éléphant يعني فيل، دونك اون دي éléphant. اخدتوا بالكم نطقت الا ان في الاي اون éléphant، والاو ان كانت اون زي سيترون زي افيون، دونك انا دي اون اي اون. اوكي. وهناخد كل ده بالتفصيل. بعد éléphant في حرف الاف، بعد الاو في حرف الاف. اف ça prononce ف pour toujours، بتنطق دايما ف، comme farine. اف comme farine يعني دقيق. دونك انا دي A B C D E F comme farine. Après ça, on a A, B, C, D, E, F, G. الجي بتتنطق يا اما جي زي ما هي، يا اما ج. وفي حالتنا هنا هناخد امتى بعد كده هي بتتنطق جي وامتى ج عادي، بس في حالتنا النهارده هديكوا عليها اكزامبل. جيراف يعني زرافه. جي كام جيراف. دونك انا A B C D E F G H. الأش دايما مش بننطقها، و H كم إيبو يعني بومة. كأش كم إيبو. عندنا بعد الأش A B C D E F G H I كم اي مثل اي في الانجليش، زي الاي في الانجليش دايما بنطقها اي، ولكن طبعا بتدخل برضو، ده تالت فويال معايا، وبيدخل طبعا مع مجموعه حروف تانية ويبقى له نطق مختلف خالص وهناخده بعدين. طيب زي ايه؟ زي ايموبل يعني عماره. ايموبل او مبنى، بس هي عماره. ايموبل. اوكي. انا ابري سا جي
جي كوم جاردن. جي دايما بتنطق جي وهو زي جاردن. جاردن يعني جنينة. جاردن. اخدتوا بالكم انا نطقت الاي ان اللي في الاخر دي ايه؟ ان. هناخدها برضو بعد كده. Après ça, on a A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. K. K comme kangourou. K بنطق دايما ك. كانجورو. كانجورو هو الحيوان الكانجرو. كانجورو. كانجورو. Donc on a A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. L. L دايما بتنطق ل. كم لما. حيوان اللما. لما. لما. Ok, donc on a A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. M. Comme maman. maman. اخدتوا بالكم الان تاني جت هنا ان تاني بتقطع ايه؟ ان. maman. هناخدها بعد كده بس انا حبيت الفت نظركم لشويه كومبينيزون دي لتر او شويه حروف بتتنطق ازاي مع بعضها. فدونك انا ام كوم مامون. بعد الام عندنا حرف الان. ان. اي ان كوم نونو. ام كوم نونو. نونو هي زي الداده. نونو. نو. Donc on a A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. O ليها ضرابع فويال معايا. بتنطق دايما على حسب الحروف اللي جايه وراها هي ايه بالظبط، وليها عدد من النطق المختلف. و هنا هديك عليه اكزامبل os يعني عظم. O comme os. On a donc A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P comme papa. اخدتوا بالكم الاولانيه كانت B ودي P comme papa. Donc on a A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Q دايما بتنطق ك ودايما بيجي وراها حرف اليو. عليها اكزامبل ك يعني ديل. ك. بعد كده A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. الار بالفرنسي مش بتنطق غين ولا خ، بين الاثنين وانيا للخ، فبتبقى غ كم راديو يعني راديو. بعد حرف الار الاس بنطق دايما س. اوكي، ولكن في بعض الاحيان بتنطق ز، وهناخد بعد كده امتى بتنطق اس وامتى ز. واكزامبل على حرف الاس سي صومون. بعد حرف الاس عندنا حرف التي. زي ايه؟ زي تيغوار يعني درج. خدتوا بالكم هنا الاو اي نطقتها ايه؟ و. اوكي، برضو من الحاجات اللي احنا هناخدها بعد كده. بعد التي في حرف الاو. ركزوا ما تنطقش او. بصوا انا بقول او ولكن او فتحها شويه، مش قافله خالص، مش ضمه على الاخر، مش او كوم اوزين يعني مصنع. ولو تاخدوا بالكم هنا الاس اتنطقت ز مش اس، فهناخد بعد كده امتى بتنطق ز وامتى بتنطق اس، ولكن اوزين يعني مصنع. بعد الاو في الفي. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. V comme vélo. فيلو يعني عجلة. فيلو. بعد الفي في دبليو يعني هي من اسمها باينة، هما اتنين في جنب بعض. دوبل يعني دبل، اتنين، وهما اتنين في جنب بعض، هي دبليو في. ودبليو في عليها اكزامبل فاغون يعني عربة او عربة القطار. فاغون. اخدتوا بالكم الاو ان تقطعها ايه؟ اون. فاغون. بعد الدبليو في عندنا الاكس. اكس كم
اكزافير، وده اسم بني ادم عادي، اكزافير. الاكس برضو هناخد بعد كده نطقها بيجي ازاي، هتيجي اس، هتيجي اكس، هتيجي ز زي ما جاي هنا، ولكن الاكزامبل بتاعنا هنا هو اكزافير. اوكي. بعد الاكس في ايغريك، ايغريك، والايغريك ده بتنطق ي وبنعتبرها فويال، ولكن كمان مع بعض الحروف التانية كومبينيزون بيبقى لها نطق تاني، زي الاو لما بيجي قبلها، هناخد بعد كده الكلام ده. والاكزامبل بتاعنا ياورت، ياورت، ياورت يعني زبادي، ياورت، ياورت. خدتوا بالكم الاو يو نطقتها ايه؟ او، يبقى الاو هي او والاو هي بتنطق او. اوكي، فهذه ياورت. اخر حرف معانا هو الزاد، والزاد دايما بنطق زي، كم زابغ، زابغ، زابغ اللي هو الحمار الوحشي المخطط، زيبرا، زابغ. Donc, aujourd'hui, إذا النهارده on a appris l'alphabet en français، اتعلمنا الأبجدية الفرنسية، أخدنا من أول الأ لحد الزاد، أخدنا كل حرف اكزامبل دو مو على كل حرف، أخدنا مثال من الكلمة على كل حرف، أخدنا وقتنا عشان نعيد عليه. اتفرجوا على الفيديو كذا مرة، عيدوا الكلمات ورايا كذا مرة، وقفوا وعيدوا تاني، وتابعوا معايا الحلقات اللي جايه عشان هي مهمه جدا للنطق، واللي هنبتدي ناخد في كل حلقه مجموعه من الكومبينيزون دي لاتر، او مجموعه من تجميع الحروف وازاي بتكون نطقها، واكزامبل كتير عليها، وازاي ننطق ونتدرب كويس على النطق فرنسي. لو عجبتكم الحلقه بليز اعملوا لايك وشير للفيديو، واعملوا سبسكرايب للشانل ان فرنسي افيك منا، واستنوني الحلقه اللي جايه. ميرسي.